عباد الله أما الله مناد الله يدعونا لئن عدنا إلى الإسلام لا نهلك بكورونا ألم نبكي بما نسمع بتهديدات كورونا ألم نخبر بأمر الله قد هزا به الصين ألم نبكي بما نسمع بتهديدات كورونا ألم نخبر بأمر الله قد هزا به الصين ألم ننذر بما حاق بأوروبا وأمريكا ألم نؤمن بقرآن وصدقناه تصديقا ألم ننذر بما حاق بأوروبا وأمريكا ألم نؤمن بقرآن وصدقناه تصديقا عباد الله أما الله مناد الله يدعونا لئن عدنا إلى الإسلام لا نهلك بكورونا من الكعبة من الروضة من الآثار أخرجنا من الآيات والأهوال والأزمات أنذرنا من الكعبة من الروضة من الآثار أخرجنا من الآيات والأهوال والأزمات أنذرنا من الأيام ذكرنا من العصيان زجرنا ولكن للأسف إنا كما كنا فما زلنا من الأيام ذكرنا من العصيان زجرنا ولكن للأسف إنا كما كنا فما زلنا عباد الله أما الله مناد الله يدعونا لئن عدنا إلى الإسلام لا نهلك بكورونا إصلاح فرما عباد الله أما الله مناد الله يدعونا لئن عدنا إلى الإسلام